السلام، انا عاوتاني واحد العروسة دبزت معنا ملي مشينا للبيت باش نبدلو ليها، بدات كتغوت علينا. علاش كتغوت علينا؟ تعرفوا السبب. كنتمنى ان شاء الله منكم واحد حركة ال explore، واحد القليه باش commentaire زوين بحال وجهكم ان شاء الله يا رب العالمين. العروسة علاش غوتات علينا؟ قال لك سيدي ملي تكون هي في البرزه ما نخليوش الدراري الصغار يطلعوا عندها. و اش غادي نقول لكم، كتقول لنا مثلا هذيك فلانه اللي لابسه الحاجة الفلانية ما تجيش لحدايا، ما تجلسش حدايا، هذيك الفلانه ما تطلعش حدايا. مهم حنا لا دخل لنا بداك الشيء، حنا نتيا على راسنا وعينينا، نقابلوك نقادو لك حوايجك، نقادو لك les poses ديالك، نصاوبو لك القعدة، لعبوا العار ما عشقناش عليك، لعبوا العار الا ما اهتميناش بيك، حيت نتيا اللي معنية بالامر في هذيك الليلة. فالدراري الصغار هادشي راه وقع لنا مرارا وتكرارا. سبحان الله كاينين حتى شي امهات الله يهديهم، الله يهديهم. هذيك العروسة راه خسرت بلد الفلوس على راسها ديك الليلة، من الميكاب، من المشطه، من دوك الحويجات اللي باغا تفرح بهم وباغا يبانوا لها حتى هي في التصويرات. فكتجي شي وحده وكتجيب لها شي ولد ولا بنت وكدير لها ها وكتحطو عندها في حجرها. نقولوا مثلا فرحات به العروسة في ديك اللحظة وضحكت لك في وجهك وتصورات به مثلا وهزيتيه وديتيه، كتجيبي عاوتاني واحد الصبي عاوتاني وكتجلسيه حداها. فواحد النهار واحد البنية جلست حدا العروسة، واش غنقول لكم، جاب الله كاين الله كما تنقولوا مع ديك الدورة كنلقاوها كتنقي في داك العقيق ديال التكشيطه، كتنقي فيه بالمزيان مع نقات شي 4 د الحبات. والمشكلة حجر كبير كي دارت نتفاتو مع العروسة ملي هي كتهضر مع العريس، كتشوف قدامها كيجي الناس كيوقفوا حداها هادي، فما ردتش البال سميتو. قالت البنية راه كدير لها هكا في التكشيطه، فاذا بالبنت راه كطير دوك العقيقات ديال التكشيطه. فملي هزينا ديك البنية وقلنا لها تاني عند ماماك، جات ماماها تبارك الله والصلاة على النبي ما خلات فينا غير اللي نسات، ما خلات فينا غير اللي نسات. ما نحتاجش نقول لكم، ما نحتاجش نقول لكم. فكما كنقولوا نزلنا الصغيرة كتجي وحده كبيرة، عروسه ما بغاتهاش تجلس حداها، كدير لنا بعينيها هكا، واش انت غادا تخدمي ولا غادا تدبزي مع الناس؟